هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الاثنين 11 من فبراير. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم بنشرتنا للأخبار، يعقب ذلك فاصل غنائي، ثم نقدم لكم حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث. ونخصص حلقة اليوم لقراءة وتناول المقال الذي ترجمه الصحفي الإريتري بقناة الجزيرة السيد منصور سليمان عن مجلة فورين بوليسي الأمريكية، وهو يتناول الأوضاع في إثيوبيا ومخاطر تفكك الدولة هناك. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل، أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. مكافآت تشجيعية لحراس الرئيس سياس أفورقي الشخصيين. النيابة العامة السودانية تحقق في مقتل أستاذ على يد محققين من الأمن. الولايات المتحدة تعلن عن رغبتها في مغادرة الرئيس الفنزويلي. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه عناوين الأخبار، وإليكم تفاصيلها من إذاعة إرنا. هذه إذاعة إرنا. أفادت مصادر إذاعة إرنا بأن الفرقة الخاصة بحماية الرئيس سياس أفورقي في مكتبه المؤقت بقرية عدهالو تلقى كل واحد من أفرادها مكافأة تشجيعية تقدر ب10,000 نقفة، ومعظم هؤلاء هم من مجندي الخدمة الإجبارية، وجاءت هذه المكافأة لتشجيعهم على حماية الرئيس، خاصة بعد محاولة الاغتيال الفاشلة التي تعرض لها وزير الطاقة والتعدين سبحة أفريم في ديسمبر الماضي. الجدير بالذكر بأن وعود زيادات المرتبات بالنسبة لمنسوبي قوات الدفاع الإريترية مضى عليها عامان حتى الآن دون أن تتحقق على الأرض، وتفرض السلطات قيودا على استخراج المبالغ من النقد، بحيث لا يسمح باستخراج أكثر من 5,000 نقفة من الأموال المودعة في المصارف. على صعيد آخر، قام الرئيس إسياس أفورقي بزيارة هي الأولى للوزير سبحة أفريم في مستشفى زايد العسكري في دبي. ذكرت شبكات العربية أن رئيس لجنة التحقيقات التي شكلها النائب العام السوداني كشف يوم الخميس أن تقرير الطبيب الشرعي أثبت أن المعلم السوداني أحمد الخير من منطقة خشم القربة لقي مصرعه نتيجة التعذيب. وقال رئيس اللجنة السيد عامر محمد إبراهيم للصحفيين إنه وفقا لتقرير التشريح الذي تسلمته النيابة العامة، فإن أحمد الخير توفي نتيجة إصابات في ظهره وساقيه وأجزاء أخرى من جسده. وقال النائب: خاطب مكتب النائب العام مدير جهاز الأمن والمخابرات بولاية كسلا لإحضار أفراد جهاز الأمن الذين كانوا يتولون التحقيق مع الخير في خشم القربة، والذين قاموا بترحيله إلى كسلا. وجاء هذا الإعلان تزامنا مع تظاهر المئات في العاصمة الخرطوم استجابة لدعوة نشطاء إلى المشاركة في موكب ضحايا التعذيب والاعتقال. الجدير بالذكر بأن قضية المعلم الذي توفي يوم الجمعة الماضي بعد احتجاجات في بلدة خشم القربة بشرق البلاد أثارت غضبا واسعا على وسائل التواصل الاجتماعي، لا سيما بعد أن أعلن قائد الشرطة بالمحلية في وقت سابق أن المعلم المذكور توفي جراء تسمم غذائي. وتوفي أحمد الخير البالغ من العمر 36 عاما من حزب المؤتمر الشعبي أثناء احتجازه بعد أن اعتقله عناصر جهاز الأمن والمخابرات الوطني الأسبوع الماضي في ولاية كسلا بشرق السودان. وذكر عمه أحمد عبد الوهاب أن عنصرين من قوات الأمن أوقفا الخير في منزله بقرية خشم القربة، مؤكدا أن العائلة أبلغت بتسلم جثته من مشرحة مدينة القضارف. وأكد السيد عبد الوهاب مشاهدته لآثار ضرب وتعذيب على جثة المعلم الراحل.
نقلت صحيفة الشرق الأوسط عن مصدر أمريكي أن الإدارة الأمريكية أعلنت عن رغبتها في أن يغادر الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو بلاده. وقال إليوت إبرامز المبعوث الأمريكي الخاص لفنزويلا يوم الخميس الماضي خلال مؤتمر صحفي في واشنطن أن مادورو يجب أن يسلم السلطة ويغادر فنزويلا. وأوضح إبرامز: أعتقد أنه من الأفضل بالنسبة إلى الانتقال الديمقراطي في فنزويلا أن يكون مادورو خارج البلاد، وهناك مجموعة من الدول مستعدة لاستقباله. وكان رئيس البرلمان الفنزويلي خوان غوايدو قد أعلن نفسه رئيسا مؤقتا للبلاد قبل أسبوعين، وأعلن تحديه للرئيس مادورو. وصف غوايدو انتخاب مادورو العام الماضي بأنه لم يكن ديمقراطيا. وأعلنت الولايات المتحدة وعدد كبير من دول أمريكا اللاتينية ومعظم دول الاتحاد الأوروبي وقوفها إلى جانب غوايدو. المستمعين والمستمعات الأفاضل، بهذا الخبر من واشنطن نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وفيما يلي تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. مكافآت تشجيعية لحراس الرئيس إسياس أفورقي الشخصيين. النيابة العامة السودانية تحقق في مقتل أستاذ على يد محققين من الأمن. الولايات المتحدة الأمريكية تعلن عن رغبتها في مغادرة الرئيس الفنزويلي لبلاده. المستمعين والمستمعات الأفاضل، استمعتم فيما مضى من وقت إلى نشرة الأخبار قدمناها لكم من إذاعة إرينا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات والمستمعين الأفاضل، متابعي برنامج تعليق على الحدث، أهلا وسهلا بكم في حلقة اليوم، والتي نتابع عبرها الأوضاع في إثيوبيا عبر مقالة في مجلة فورين بوليسي الأمريكية قام بترجمتها الصحفي الإريتري بقناة الجزيرة منصور سليمان. ويجيء هذا المقال على خلفية الأوضاع المضطربة في إثيوبيا، والتي تنذر بتفكك هذه الدولة الأفريقية ذات التكوين العرقي المتنافر. وكنا في خبر سابق في إذاعة أرينا قد أشرنا إلى التقرير الذي قدمه وزير الخارجية الإثيوبي لبرلمان بلاده في 22 من يناير الماضي، والذي يحذر فيه من إمكانية قطع العلاقات مع السودان بسبب الأسلحة التي تدخل عبره إلى إثيوبيا وتسهم في تأجيج حدة الاضطرابات العرقية في البلاد. الأوضاع عامة في إثيوبيا لا تبشر بالخير، بتصاعد الاشتباكات العرقية بين الأورومو والأمهرة والعفر والصوماليين، وهم المكونات العرقية الرئيسية في البلاد. ويحاول المقال الذي نقدمه لكم طرح الصورة بمنظار تحليلي. فأهلا وسهلا بكم ومتابعة طيبة أتمناها لكم. هذه إذاعة إرنا. مقال ترجمه الإعلامي الإريتري بقناة الجزيرة منصور سليمان عن مجلة فورين بوليسي، وهو من موقع الميدان التابع لقناة الجزيرة. ويبدأ الكاتب بالقول: شهدت إثيوبيا في غضون شهور قليلة تحولا دراماتيكيا غير مسبوق في تاريخها، حيث وقع رئيس وزرائها أبي أحمد اتفاقا للسلام مع إريتريا أنهى سنوات من التوتر المتطاول بين البلدين. ليس ذلك فحسب، بل منح العفو لآلاف الشخصيات والمنظمات التي اتهمت بالإرهاب في وقت سابق. ودعا في الوقت ذاته كافة مجموعات المعارضة الموجودة في إثيوبيا أو في أماكن أخرى للعودة إلى البلاد والمشاركة في عملية التحول السلمي. وأصبح بوسع وسائل الإعلام تناول ومناقشة الأوضاع بحرية أكبر. بالتوازي مع ذلك أنشئت مجموعات عمل ومجالس إصلاح قانوني لمراجعة الأنظمة التي كان لها دور حاسم في كبت الحقوق المدنية والسياسية. هذا بالإضافة إلى أن نصف أعضاء حكومة أبي أحمد مؤلفة من النساء. وفي هذا السياق يجب القول أن هذا التغيير السريع وغير المسبوق جاء على خلفيات اضطرابات مقلقة مرت بها البلاد. فإثيوبيا
دولة متعددة الأعراق قد تحتضن 100 مليون شخص، تعود أصولهم إلى 80 مجموعة عرقية تتحدث لغات متعددة، وهذا مما يجعل من مسألة التحول في إثيوبيا قضية تحظى بأهمية إقليمية خاصة. وعلاوة على ما سبق، فإن هذا التحول قد يحمل خطرا بداخله، لأن الانفتاح قد يذكي مجال النزاعات العرقية فيتسع حجمها وتصبح أكثر ضراوة، سواء كان ذلك بسبب مواقف القوى المحافظة الرافضة للإصلاحات السريعة أو بسبب التحرر والانفتاح المفاجئ في المشهد السياسي العام. وهذه النزاعات قد تدفع بدورها مجموعات عرقية للقيام بتحركات غير صائبة كالدعوة للانفصال التي قد تترتب عليها عواقب وخيمة في مجتمعات يسودها العنف باعتباره الوسيلة الرئيسية في تسوية النزاعات الأهلية. في واقع الأمر أن النظام السياسي السائد في إثيوبيا اليوم يحمل أوجه تماثل كبيرة مع النظام السياسي الذي كان سائدا في يوغوسلافيا في فترة التسعينات. فعلى غرار يوغوسلافيا السابقة تعتبر إثيوبيا دولة فيدرالية تضم 9 وحدات سياسية مكونة على أسس عرقية، كما أن تسميات أقاليم التيغراي والصومال والأمهرة والأورومو التي تشكل نسبة 80% من مساحة إثيوبيا جاءت على خلفية المجموعات العرقية المهيمنة في تلك المناطق. إلى جانب ذلك، يتبين من التجربة الإثيوبية أن مشروع تمكين المجموعات العرقية الذي يتيح المشاركة في الحكم الذاتي الإقليمي كان في الواقع سلاحا ذا حدين. فمن ناحية قللت المشاركة في الحكم الذاتي من التوتر الناشئ عن هيمنة مجموعة عرقية واحدة على مفاصل الحكم، ومن الناحية الثانية أقحمت مسألة الانتماء العرقي في قلب العمل السياسي المقرون بالأرض، وهذا في نهاية المطاف يزيد مخاطر التوتر العرقي. المستمعين والمستمعات الأفاضل، لازلتم تستمعون إلى مقال خطر التفكك وانهيار المجتمع، هل تصبح إثيوبيا يوغوسلافيا أخرى؟ هذه إذاعة إرنا. أما يوغوسلافيا فقد كانت تجربتها محكومة برابطة من الشيوعيين متعددي القوميات إلى أن غدت في عام 1990 اتحادا فعليا للأحزاب الجمهورية. وبالمقابل خضعت إثيوبيا لعقود وهي في الأساس من الائتلاف إلى هودك، حكم الجبهة الديمقراطية الثورية لشعوب إثيوبيا، وحزب الجبهة الشعبية لتحرير تيغراي، والأحزاب السياسية العرقية الإقليمية التي تهيمن عليها جبهة تحرير شعب تيغراي ذات التوجه الاشتراكي. وقد تميزت التجربتان في كل من يوغوسلافيا وإثيوبيا بسمات غير ديمقراطية مقرونة مع الإثنوفيدرالية. إضافة إلى ما سبق، شهدت يوغوسلافيا تحولا سياسيا في أواخر الثمانينات مماثلا لما يحصل اليوم في إثيوبيا، ويتضح من وضع إثيوبيا الحالي ومن وضع يوغوسلافيا في ذلك الوقت تصدر الأسئلة المتعلقة بالنظام السياسي والاقتصادي المستقبلي في الوقت الذي يأخذ فيه الصراع على السلطة طابع السياسة العرقية. وفي هذا الإطار يمكن القول أن المجموعات المحافظة في تجربة البلدين، سواء كانت من مجموعات العسكريين وحلفائهم وسط القيادة الصربية في يوغوسلافيا السابقة، أو تعلق الأمر بجبهة تحرير شعب التيغراي وحلفائها العسكريين والاستخباراتيين في إثيوبيا، سيضعف نفوذها أكثر من أي قوة أخرى بسبب هذا التحول الديمقراطي. قد لا يبدو أن هناك سببا كافيا للخوف في الوقت الراهن، ولكن مع ذلك يجب أن لا ننسى أن دعاوى الانفصال ظلت قائمة منذ عقود وسط مجموعة صغيرة في الإقليم الصومالي الإثيوبي، حولت الإقليم إلى منطقة نزاع دائم حتى وقت قريب، وقد يصبح إقليم التيغراي هو الآخر مصدر أزمة. بالطبع قد يعتبر البعض هذه المخاوف
من قبيل المخاطر المتوهمة، خاصة إذا أخذنا في الاعتبار مصالح هذه الأقاليم القوية في وجود دولة إثيوبية موحدة. غير أن سلطات تلك الأقاليم شرعت بالفعل في بعث رسائل تهديد ضمني بالانفصال، بل ومنعت قوات الشرطة الفيدرالية من الوصول إلى مناطقها، ووفرت ملاذات آمنة للأفراد المشتبه فيهم بارتكاب قضايا فساد وجرائم ضد الإنسانية. والحال كذلك، فإثيوبيا ستواجه خطر التشظي العرقي ما لم تتوفر إدارة حصيفة لهذا التحول الدقيق. المستمعين والمستمعات الأفاضل، لازلتم تستمعون إلى مقال تحت عنوان خطر التفكك وانهيار المجتمع، هل تصبح إثيوبيا يوغوسلافيا أخرى؟ هذه إذاعة إرنا. عقب موت جوزيف بروز تيتو الرئيس المخول بالحكم مدى الحياة في عام 1980، خففت رابطة الشيوعيين الحاكمة في البلاد من غلواء قوانينها في أجزاء كبيرة من يوغوسلافيا، فنتج عن ذلك اتساع في حرية الصحافة والنقاش بشأن الإصلاحات الاقتصادية. لكن في مقابل ذلك فتحت الحرية المجال لتنامي النزعة القومية في البلاد. ونظرا لاختلاف وجهات النظر حول تلك القضايا داخل الحزب الحاكم في أجزاء مختلفة من البلاد، لم يستطع الحزب اللجوء إلى القمع. بالتالي أصبح الخطاب القومي العرقي أكثر رواجا في البلاد، ومن هنا بدأت الخلافات تظهر بين المثقفين والسياسيين من سكان المناطق الشمالية الثرية وبين سكان المناطق الفقيرة في الجنوب. وأصبحت الجرائم التي ارتكبت خلال الحرب العالمية الثانية مصدرا متزايدا للنقاش المثير للجدل. أما في السابق فقد عمل الحزب والرئيس تيتو على فرض روايتهم في قراءة تلك الأحداث، ووسموا كل من يعارضها بأنه متعاون نازي، على النقيض من الاتحاد السوفيتي حيث كان يتم نفي المعارضين أو قتلهم. كان القمع يحدث في يوغوسلافيا على نحو أكثر دهاء ودون ما حاجة إلى اللجوء إلى معسكرات الاعتقال. وبما أن ذكريات هذا القمع لم تكن تتم مناقشتها بشكل عام حتى فترة الثمانينات، فقد شكلت مصدرا قويا للقوميين خصوصا في مسألة إلقاء اللوم على المجموعات العرقية الأخرى في يوغوسلافيا. بناء عليه يمكن القول أن أحداث التفكك العنيفة التي شهدتها البلاد كانت قد ظهرت بوادرها في سنوات سابقة، عندما بدأت النخب السياسية سعيها للحصول على السلطة من خلال ما توفره الفيدرالية العرقية بوصفها البنية السياسية للبلاد. معروف أن اتحاد يوغوسلافيا كان مقسما إلى 6 جمهوريات ومحافظتين تسيطر في كل واحدة منها مجموعة عرقية باستثناء البوسنة وفوفو دينا، وبالتالي أصبح بمقدور تلك المجموعات الاستيلاء على الجمهوريات لينتهي الأمر في نهاية المطاف إلى الانفصال والتطهير العرقي والحرب. في هذا الوقت كان الدعم والاهتمام بيوغوسلافيا قد تراجع مع انتهاء الحرب الباردة، ونتج عن ذلك عدم اكتراث دولي بأوضاع البلاد. إضافة إلى ذلك ضاعفت سياسات البنك وصندوق النقد الدوليين حدة التوتر في يوغوسلافيا بسبب مطالبتهما لها بتبني سياسات اقتصادية تقشفية ومركزية في البلاد، مما أدى إلى اضطرابات نتيجة إغفال المناخ السياسي الداخلي. وتمخض عن الأزمة التي تلت ذلك ارتفاع في معدلات البطالة وعجز في الميزانية، ساهما بدورهما في تعويض الثقة في الدولة اليوغوسلافية. إلى جانب ذلك أدى غياب القائد والنخبة الموحدة في ظل انهيار الأفكار والمؤسسات الجامعة إلى تعجيل وتيرة العنف في البلاد، فبرع السياسيون في هذه الفترة، وبرز النجم الصربي الشيوعي سلوبودان ميلوسيفيتش في إعادة توجيه المظالم الاجتماعية والسياسية ضد المجموعات العرقية الأخرى، خاصة تجاه الألبان في كوزوفو. ليس من المتوقع أن يتكرر سيناريو يوغوسلافيا في إثيوبيا، ولكنه بالطبع يقدم إنذارا مفاده أن الأنظمة الفيدرالية العرقية في فترات الانفتاح السياسي قد تكون قابلة للاشتعال أكثر من غيرها. مع ذلك
هناك بعض الفروق في التجربتين تصب في صالح إثيوبيا، وهي: أولا، الأقاليم والوحدات المكونة للاتحاد الفيدرالي في إثيوبيا لم تكن قائمة من قبل كدول مستغلة. ثانيا، رغم الانتماءات العرقية فإن الولاء للدولة الإثيوبية لا زال قويا، وهو الأمر الذي ينطبق حتى على غلاة القوميين مثل جبهة تحرير الأورومو، فهم في الغالب يعملون كرد فعل على المظالم التي حدثت في الماضي أكثر من اعتراضهم على وجود الدولة الموحدة. ثالثا، الروابط بين الأعراق في إثيوبيا تبدو قوية، ففي نهاية المطاف كل المجموعات العرقية تتذكر نضالها المشترك ضد الغزو الإيطالي لبلادها قبل أكثر من 80 عاما، بينما في يوغوسلافيا لم تكن المقاومة ضد النازية محل إجماع، فقد كان هناك انقسام بين المقاومة والمتعاونين مع النازية. وأخيرا، تبدو عملية الانفصال مسألة مستحيلة في المناطق الرئيسية في إثيوبيا، فعلى سبيل المثال يمثل إقليم أوروميا المركز الجيوسياسي في إثيوبيا، وبالتالي فإن انقسام منطقة كبيرة بهذا الحجم تبدو مستحيلة من الناحية الجغرافية، إلا في حالة حدوث انهيار كامل لدولة إثيوبيا، على عكس تجربة يوغوسلافيا حيث كان المطالبين الرئيسيين للانفصال في حدود مع دول أخرى. نشير في هذا السياق إلى أن الرابطة الصربية للشيوعيين في يوغوسلافيا كانت قد دعت في أواخر الثمانينات وأوائل التسعينات إلى دولة مركزية وإبقاء البلاد موحدة ولو اقتضى ذلك استخدام القوة، فيما دافعت الأحزاب الأخرى في سلوفينيا وكرواتيا عن فكرة الانفصال. أما في إثيوبيا فهناك تحول مغاير لما يجري في يوغوسلافيا، فالأحزاب التي قامت برامجها السياسية على فكرة المطالبة بحق تقرير المصير وأحيانا الانفصال، وهي حقوق يقررها الدستور الإثيوبي، تحولت مؤخرا إلى أحزاب تدعو إلى وحدة إثيوبيا. الحزبان الكبيران في ائتلاف الجبهة الديمقراطية الثورية لشعوب إثيوبيا مثل حزب الأورومو الديمقراطي وحزب الأمهر الديمقراطي، اللذين يستحوذان على نسبة 70% من مساحة إثيوبيا ويسيطران على الحكومة الفيدرالية وعلى إدارة إقليمي أوروميا والأمهرة، يعتبران من فئة الأحزاب التي تنادي حتى الآن بالوحدة، والأمر نفسه بالنسبة لمنطقة الشعوب والقوميات الجنوبية التي تشكل نسبة 20% من مساحة إثيوبيا، فهي الأخرى ملتزمة حاليا بمشروع الدولة الموحدة. المستمعين والمستمعات الأفاضل، لازلتم تتابعون التعليق والمقال السياسي تحت عنوان خطر التفكك وانهيار المجتمع في إثيوبيا، هل تصبح إثيوبيا يوغوسلافيا أخرى؟ إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. ويواصل كاتب المقال قائلا: رغم هذه الضمانات فإن هناك العديد من المخاطر التي لا تزال قد تعصف بوحدة إثيوبيا، فعلى غرار مجموعة الكروات والسلوفان في يوغوسلافيا هناك أيضا مجموعات في إثيوبيا مثل الإدارة الإقليمية في تيغراي تهدد الحكومة الفيدرالية بالدعوة للانفصال. في الواقع أن جبهة تحرير تيغراي تحكم إقليما يضم 10% من سكان إثيوبيا، وتهيمن بصورة استثنائية على المشهد السياسي والاقتصادي، وذلك على مدى العقود الثلاثة الماضية، وتقوم الآن بتهديد ضمني في سبيل التمسك بالسلطة، وهي إلى جانب ذلك تعبر عن استيائها من الحكومة الفيدرالية، كون الأخيرة تلاحق مسؤولين سابقين وحاليين في الجبهة بتهم جنائية انتقائية تتعلق بالفساد وارتكاب انتهاكات جسيمة بحق المعارضين السياسيين، كما تشكو من ممارسة الحكومة الفيدرالية التمييز والتشريد بحق أبناء إقليم الجبهة في الإدارة الفيدرالية والأقاليم الأخرى. إن تحرير النظام السياسي في مجتمع يعاني من الاستقطاب العرقي هو أمر خطير، لذلك أن حريات التعبير الجديدة التي يتيحها الانفتاح يمكن أن تتحول بسهولة إلى ساحة تفتيش انتقائية لمجموعات عرقية معينة واستهدافها وإظهار المظالم المكبوتة. أضف إلى ذلك أنه لا توجد في إثيوبيا تقاليد تساعد في التحقق من الشائعات والحقائق، مما يؤدي بالتالي إلى سرعة انتشار الخطب المثيرة للخوف بصورة أكبر من احتمال حصولها في البلدان ذات التعددية الراسخة التي تتوفر فيها آليات التحقق والتثبت. بالطبع إن انتشار مثل هذه الظاهرة مقترن في الغالب بوسائل التواصل الاجتماعي،
ولكنه أيضا يعود إلى افتقار البلاد إلى مؤسسات والهياكل الموثوقة التي يمكن اللجوء إليها، وهي غير متوفرة في بلد كإثيوبيا تآكلت فيه المؤسسات بسبب سنوات الحكم الاستبدادي. ويشير الكاتب في نهاية المقال إلى أن عملية تحقيق انتقال سلمي وديمقراطي ناجح تحتاج إلى أن تدعم الأطراف الدولية الفاعلة الإدارة الجديدة في إثيوبيا. الأهم من ذلك كله، يحتاج رئيس الوزراء إلى ضخ دماء جديدة في الأجهزة البيروقراطية، دماء شابة على قدر من الالتزام والاجتهاد والكفاءة للقضاء على الفساد المستشري وعدم المساواة وثقافات التمييز وضعف الجودة والمحسوبية التي كانت من سمات النظام السابق. وبالتالي لتجنب المزالق والعثرات التي تعرضت لها تجربة يوغوسلافيا، يتعين على قادة إثيوبيا معالجة التوترات العرقية ونزع فتيلها مباشرة، مع الانتباه إلى أن العديد من تلك التوترات تنشأ وتتصاعد بسبب التحريض. ومثل ما حصل في حالة يوغوسلافيا، فأن التطرف العرقي يأتي من قبل المسؤولين غير الراضين عن التحول، فيسعون بالتالي لحشد التأييد العام من خلال انتهاج سياسات التخويف التي تتعامل مع المجموعات العرقية بوصفها كتلا محتملة لنشاطهم السياسي العرقي في المستقبل. والحال كذلك، فلا مناص من الحكومة الفيدرالية والإقليمية تخفيض حدة الإحساس بالظلم والحرمان التي كانت تدفع في الماضي بعض الأطراف للمطالبة بالانفصال، سوى توفير المعاملة العادلة للجميع والتوزيع العادل للسلطة والموارد واستحداث إدارة فعالة لأجهزة الدولة البيروقراطية على كافة المستويات. إن تفكك دولة يوغوسلافيا الاتحادية والحروب التي تلت ذلك توفر درسا تحذيريا لإثيوبيا مفاده التحول في الدول الفيدرالية العرقية ذات الهويات المتعددة والمقسمة ينطوي على مخاطر خاصة. وفي الأخير يصل الكاتب إلى الخلاصة التي يقول فيها: يمكن القول أن التحول في إثيوبيا حتى الآن تمكن من تجنب المخاطر التي تعرضت لها تجربة يوغوسلافيا، فهل بمقدور هذا التحول الاستمرار بهذه الوتيرة؟ ذلك أيضا أمر يتوقف مرة أخرى على قدر هذا التحول الجاري في إثيوبيا في تجنب أخطاء تجربة يوغوسلافيا. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعات الأفاضل إلى مقال تحت عنوان خطر التفكك وانهيار المجتمع، هل تصبح إثيوبيا يوغوسلافيا أخرى؟ وهو مقال ترجمه الإعلامي الإريتري بقناة الجزيرة منصور سليمان عن مجلة فورين بوليسي الأمريكية، ونقلناه عن موقع الميدان التابع لقناة الجزيرة. هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، قبل ختام برنامجنا لهذا اليوم أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في نشرتنا من أخبار. مكافآت قيمة لأفراد القوات الخاصة التي تقوم بحماية الرئيس إسياس أفورقي بعد محاولة الاغتيال الفاشلة للوزير سبحة أفريم. النائب العام السوداني يؤكد بأن الأستاذ أحمد الخير قتل نتيجة للتعذيب في منطقة خشم القربة. وتجمع المهنيين السودانيين ينظم ظاهرة كبرى تأييدا للمعتقلين وإحياء لذكرى الشهداء. وأخيرا، الولايات المتحدة تعرب عن رغبتها في مغادرة الرئيس الفنزويلي لبلاده حسب ما أشار بذلك المبعوث الأمريكي لفنزويلا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. ختاما، أذكر مستمعينا ومستمعاتنا الأفاضل دوما بأنهم يمكنهم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicerena@gmail.com. وحتى نلتقي بكم في حلقة جديدة من هذا البرنامج والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا، لكم من محدثكم فتحي عثمان ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة إرنا.